السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة من حلقات قناة عالم الاختراع والكهرباء. الحلقة تاع اليوم غادي نتكلموا فيها على الأنواع ديال لي ترانسفورماتور وإمتى كيستعملوهم، يعني الحالة اللي كيستعملوهم فيها. دونك كنشوفوا الأنواع ديال الترانسفورماتور من خلال العنوان. الترانسفورماتور كاين إلفاتور دو طونسيون، وكاين أبيسور دو طونسيون، وكاين ستابيليزاتور ولا إيزولاتور دو طونسيون. كل ترانسفورماتور عنده دور معين. دونك نشوفوا من خلال هذا الدرس هذا، نشوفوا النوع الأول. هذا هو الرمز ديال الترانسفورماتور، داير بهذا الشكل أو بهذا الشكل. هادو لي نومبر، هادو لي سبير ديال بيريمير، وهادو لي سبير ديال السكوندير. باش نعرفو الترانسفورماتور واش إلفاتور أو أبيسور أو إيزولاتور، كناخدو هاد العلاقة هادي اللي هي N كتساوي بي اس في اس على في اونطري، اللي كتساوي ان اس على ان اونطري، اللي كتساوي اي اونطري على اي اس، اولا بعبارة ادق هي في بيريمير سكوندير على في بيريمير، اللي كتساوي ان سكوندير على ان بيريمير، اللي كتساوي اي سكوندير على اي بيريمير. دونك من خلال هاد العلاقة هادي غادي نخرجو رابور دو ترانسفورماسيون. رابور دو ترانسفورماسيون اللي هو هذا، اللي هو ام. دونك إلا كانت عندنا هنا ام أكبر من واحد، هذا إلفاتور دو طونسيون. دونك ملي كتكون عندنا ام يعني رابور دو ترانسفورماسيون أكبر من واحد، فهو إلفاتور دو طونسيون، يعني كيكبر لا طونسيون. أما إلا كانت ام أصغر من واحد، فهو أبيسور دو طونسيون. أما إلا كانت ام كتساوي صفر، فهو إيزولاتور. إمتى كنستعملو إلفاتور دو طونسيون؟ ملي كتكون عندنا واحد ستاسيون ديال ترانسفورماسيون ديال الطونسيون، يعني الشبكة ملي كتبغي تنقل واحد من ستاسيون ديال قياسيون ديال الضوء أو شبكة ديال التحويل، فإنك كتستعمل النوع ديال الترانسفورماتور اللي هما كيهزو لا طونسيون اللي كيرفعوها بدرجة عالية. دونك هنا فين كيستعملوه باش ينقص من لي شيت ديال الكورو إلكتريك. أما الأبيسور فكنستعملوه في توت لي كارتيي، مثلا في دوار أو في شي زنقة، يعني ملي كتدخلو فواحد لونطري ديال 22 ميل ولا أكثر، وكيردها 380 فولت، ومن بعد 380 فولت كيمشي تريفازي اللي هو L1 L2 و L3 بليس نوتر. دونك من خلال هاد فاز والنوتر كناخدو 220 فولت باش كناليمونطيو بها الديور ديالنا. دونك هنا شفنا الانواع ديال لي ترانسفورماتور. اول حاجه نشوفو كيفاش كيدير لا ترانسفورماسيون ديال الطونسيون. كما هو معلوم كاينه واحد دو بوبين بيريمير سكوندير، هذا في المونوفازي كيكونوا فيه ال اونطري او نوتر، غيخرج نوتر و ال. دونك من خلال هاد لا بوبين هادي ممكن نخرجو لا طونسيون ديال البوبينه وحده نضربوها في نومبر دو سبير. في اش كتساوي اللي هي 4.44 هادي كونستونت فوا اف اللي هي فريكونس فوا لو فلي ماكس فوا لا سيكسيون ديال هاد لا بوبين هادي. من خلال هاد العلاقة هادي ممكن نعرفو هذا ديال لا طونسيون
ديال سبير وحده في هاد لابوبين هادي. اما الا كانت العلاقه الاخرى اللي كتساوي في ال، اش كتساوي؟ اللي هي ال فوا ديريفي ديال دي اي على دي تي. ملي كنديرو الاشتقاق ديال هاد لابوبين هادي كنعرفو لا طونسيون اللي غادا تعطينا. دونك نشوفو لابوبين الشكل ديالها. اما النوع الثاني ديال الترانسفورماتورات اللي هو بهذا الشكل داير، بهذا الشكل كيتسمى اوتو ترانسفورماتور. كيكون بهذا الشكل هذا كيتسمى اوتو ترانسفورماتور. دونك كنعطيوه فواحد لونطري اللي 220 مثلا، وكيخرج لنا هو في لي سورتي دي فولت، 15 فولت، 5 فولت، 3 فولت، 1.5 فولت. هذا كيتسمى اوتو ترانسفورماتور، كيتسمى كنرمزولو بهذا الشكل. اما ملي كتكون عندنا كنبغيو نعرفو الفاكتور دو نعرفو رابور ترانسفورماسيون اللي هي ال، كنديرو بي اس على بي ابس على بي، عفوا ناخدو اللي هي ام اش كتساوي، اللي هي ان اس على ام بيريمير فوا الراسين 3. امتى كناخدو هاد الراسين 3؟ ملي كتكون عندنا ترانسفورماتور اللي هو تريفازي بهذا الشكل هذا، بهذا الشكل هذا تيكون عندنا يعني ترانسفورماتور كيكون تريفازي بهذا الشكل هذا. والشكل ديال لي ترانسفورماتور كيفاش حتى كنخرجو يعني نوتر، كنديرو بهذا الشكل هذا، كندخلوه يعني تريونغل ونخرجوه بإطوال. يعني ملي كيدوز واحد الشانت هنا كيكون نوتر، هنا ال ال1 وال ال2 وال ال3، وهنا لي فاز ال1 ال2 و ال3. هادو كنحولو من 22000 الى 380 فولت. والدور الاساسي ديال هاد مثلا بحال هاد الشكل هذا ترانزستور، وملي كنديرو هاد ترانسفور، الدور الاساسي ديال هاد الترانزستور هذا هو اللي كيقطع عليه لو كورو ويولي يعطيه من جديد. يعني من خلال داك الفريكونس هو باش تكريا كورو التيرناتيف في هاد لابوبين، باش كيكري واحد الشو مانيتيك ويدير لانديكسيون في هاد لابوبين ديال السكوندير باش يخرجنا واحد لا طونسيون اللي هو اسي. يعني الترانزستور هو اللي كيتحكم فيه من خلال هاد لي زامبيلسيون هادو. اما ملي كيكون الترانسفور بهاد الشكل هذا، هادو غالبا ما كيكونوا في لي ريزو موين طونسيون ولا هوت طونسيون باش كيديرو هاد الرمز. اما ملي كيكون ترانسفورماتور عادي في لي كارت اولا شي حاجه، هذا هو الرمز ديال الترانسفورماتور. وحتى لهنا وصلنا الى نهايه الحلقه. كنتمنى تكون عند حسن الظن ديالكم. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء الى حلقه قادمه ان شاء الله.